مرحبا بكم، نتمنى لكم عام سعيد، ونغتنم الفرصة باش نشكر كل واحد ساهم من بعيد ولا من قريب على انه 2019 كان في ارفيا عام النجاحات وعام الانجازات. بالحق صح علينا ماهيش كلمة، صح علينا هي عقلية، صح علينا هي فيختي، صح علينا هي دي رياليزاسيون كبار، هي حلم كبير. باش نحاول اني في الفيديو هذه نحكي لكم على 2019 عملنا فيه وكيفاش بالحق كانوا فيه انجازات كبيره، واش نحكي لكم بالطبع على 2020 شو محضرين لكم، شنو هما الحاجات السبيسيال اللي باش يكونوا في 2020 ان شاء الله. حبيت نذكركم ان ارفيا عندها مبادئ كيما احترام الطبيعه، كيما الجوده والجوده العاليه تاع المنتجات وتاع الخدمات، كيما ايماننا اهميه العنصر البشري واللي كل واحد منكم سبيسيال ويجم يعمل دي رياليزاسيون كبار ويجم يعمل حاجات كبار، وزاد احترام المنافس والخدمه نظيفه. نذكروا انه ارفيا هي اول شركه عربيه وتونسيه في ميدان البيع المباشر، وانه مؤسسها هو خبير في ميدان البيع المباشر، وهذا مهم برشا لانه شركه باش تنجح لازم يكون على راسها خبير يعرف مفاتيح النجاح اللي يخلي لي كونسيي لي ديستريبيتور ينجحوا يمشوا لبعيد. والحقيقه انا في بلاصتي هذه بتاع اول خبير تونسي في ميدان البيع المباشر شاعر بالمسؤوليه الحقيقه على الاخر، ونوعد كل ديستريبيتور كل كونسيي يخدم في تونس كو يخدم مع ارفيا ولا يخدم مع شركه تونسيه اخرى ولا مع شركه اجنبيه، اني انا مش نخدم على تحسين مناخ خدمتكم، على انه الكادر جوريديك في تونس يتغير، انه اللي موجود اليوم ماهوش كافي باش يخول لكم النجاح، باش يخول لكم انكم تمشيوا لبعيد، وباش يخول لكم انكم تمشيوا للعالميه، وهذا باش نخدموا عليه ان شاء الله. الحمد لله في ارفيا برشا ناس بداوا يتعلموا المبادئ الصحيحه نتاع الامانات، لكن الخدمه مازالت طويله باش تولي خدمتنا فيها مهنيه اكثر. لما راهو ميتي تري نوبل، فيه برشا حاجات باهيه، اهم حاجه تبدا في اختيار الشركه المثاليه اللي هي مش توصلك للحريه الماليه ومش توصلك لتحقيق احلامك. والحقيقه فما برشا عباد ما همش فاهمين الموضوع هذايا نتاع اختيار الشركه. مثلا فما عباد في بالهم انه كي يدخلوا الاولانيين في شركه جديده يكون املهم للنجاح اكبر، وهذه غلطه كبيره. راهو اللي يخليك الامل نتاعك للنجاح يكبر هو اختيار الشركه اللي عندها احسن برودوي، الشركه اللي عندها احسن بلان، الشركه اللي عندها احسن دي سياج ودي اجونس، الشركه اللي تخمم في موزعيها واللي تحط لهم معناتها الاليات للنجاح وتحط نجاحهم اولويه عندها، الشركه اللي هي عندها برنامج واضح للمستقبل، الشركه اللي تعطي اولويه للفورماسيون. وفي ارفيا مثلا فما امثله عديده، ونقول لكم على مئات الامثله نتاع عباد جدد ونجحوا اكثر من قدم. علاش؟ خاطر هما عرفوا كيفاش يستعملوا الاليات اللي حطيت لهم الشركه. راهي كي تبدا الشركه كيما ارفيا عندها الاليات الكل نجاحكم، اللي مش يخدم واللي مش يقول روحي مش ننجح شي ينجح فيها، دونك اللي ما نجحش فيها كلكو بار يلزمو يلوج في روحه شنو كيفاش ينجم ياخذ اكثر طاقه، كيفاش ينجم ان شاء الله الفيديو هذه تكون تعدي لكم طاقه العباد القدم يحبوا يرجعوا، ولا عباد يحبوا ينجحوا اكثر هما ديجا ناجحين، ولا عباد جدد مش تدخل باش فريمون يقولوا الشركه هذه موفرت لي كل شيء، موفرت لي اسباب النجاح، وانا مش نخدم على روحي باش ننجح وباش نمشي لبعيد. ثاني غلطه ولا ثاني عدم فهم هو البعض يقول انه ارفيا ولات ليدر في تونس دونك ولات ساتوري ما عادش فما برشا خدمه، واللي هي غلطه. كما قلت لكم ارفيا هي شركه مهنيه تخدم بطريقه علميه، عملنا ديزيتود وقينا انه بار اكزومبل في 2019 واللي رغم اللي الشيفر كان كبير ما يمثل كان الثمن اللي تجم تعملوا ارفيا. دونك مثلا ناخذ اكزومبل اليوم في ارفيا فما شكون يخلص دي بريم فوق ال 15 مليون في الشهر، ما نمشيوش لهذوك نقولوا اللي يخلص 3 4 ملايين في الشهر. دونك انت حتى كان تدخل جديد تنجم تعمل 8 مرات قد، وهو كان ما يخدمش يجم يقعد في المستوى هذاك. يعني حتى في تونس والبوتنسيال مازال كبير، ويعبناك انه ارفيا ماشي للانترناسيونال، دونك البوتنسيال كبير برشا برشا. دونك خلاصة القول الكل تونسي والكل جزائري يحب ينجح في ميدان البيع المباشر، ارفيا هي الحل الانسب بدون منازع. نحكيو شويه على 2019 اللي هو بدا بفيديو كيما هذا، بديت وقتها قلت لكم نوعدكم انه 2019 يكون عام استثنائي، والحمد لله كان عام اكثر من استثنائي. اول حاجه رقم المعاملات كان في 2019 اكثر من الدوبل من 2018، ونشكر كل من ساهم من قريب ومن بعيد للرياليزاسيون هذه الكبيره.
ثاني حاجه كوتي برودوي وصلنا في التميز. كما تعرفوا ارفيا مش تلعب على الكاليتي ولا على البون كاليتي، لا تلعب على الكاليتي اكسبسيونيل، وهذا نشوفوا فيه كل يوم في لي تيموانياج نتاعكم اللي هما فريمون اكسبسيونيل، وبعض مرات سافخول لو ميراكل. وزاد السنه معناتها سا سي كونفيرمي انه لا كريم ابيزونت الا ايتي ايلو برودوي دو لاني، معناتها منتوج العام في تونس. والكور امانسيسمون كيف ودي حاجه تنجم كان تشجعنا وانتم تعطيكم دي زارغيومون دو فونت اللي معناتها عندكم اون كاليتي اكسبسيونيل، ودي حاجه مهمه برشا في نجاح الام. وزاد كي نحكيو على المنتوجات ارفيا في 2019 زدناكم برشا برودويات نالوا اعجابكم وكبروا الجام تاع ارفيا. هنا نغتنم فرصه زاد كي نحكيو على المنتوجات، راهي ارفيا شركه مهنيه تخدم بطريقه علميه. ميساج ديما نذكرها لكم خاطركش نحب تكون فما كونفيونس توتال للشركه اللي تعرف تعمل. مثلا تنجموا تتغشوا كي نحيو برودوي، وهذا نورمال باسكو ارفيا كي تعمل برودوي ديما تعملوا دو تري اوت كاليتي، دونك اللي يستعملوا راهو شيخ عليه، سي نورمال يتغشش. لكن لازمكم تفهموا لورسكون جيري المارك اون غام دو برودوي فما قرارات تنجم تجي. مثلا احنا في ليزيتود اللي نعملوا فيهم السنه زدنا عملنا ديزيتود ابروفوندي، عملنا ايتود تيران، زدنا عملنا سونداج ويب. وميرسي ليكم انتم اللي شاركوا برشا في السونداج ويب هذايا على لي برودوي الكل وعلى اللي يحبوا ارفيا اكسيتيرا. وهذا وعملنا اناليز دي دوني، وهذا وصلنا انه خاطر الشركه يلزمها تكون عندها روح. ارفيا شنو هي روحها؟ لقينا ان روح ارفيا موجوده في الكوسميتيك ناتوريل افيكاس، البيبي كريم، الكريم ابيزونت، جل الوفيرا، الرولون، البوم ليفر، السكس كريم، ليكرون اكسيتيرا اكسيتيرا، سافون ميراكل. لا كوسميتيك ناتوريل هي تكون الشخصيه والروح نتاع ارفيا. وبعد فما نجاح كبير برشا نتاع لي بارفان، بيان كو في 2019 كانوا مشاكل نتاع ريبتور، لكن اون نوتي النجاح هذا. ونوعدوكم هنا انه مش نخدموا اول حاجه على انه نقصوا فوار نحيو لي ريبتور، وانه نزيدوكم دوطخ بارفان اوم فام اي ادوليسون. زاد فما حاجات اخرى جديده، ما فماش مواعيد. تعرفوا ارفيا كي تبدا عندها برامج تاع برودوي يجم يشد وقت، لكن برنامجنا كبير برشا للبارفان والتحسين لومبالاج نتاعو. وزاد المكياج اللي قاعد ياخذ في نجاح كبير، واللي الجام قاعده تكبر، واللي مش نخدموا في 2020 انا نكبروها وانا نحسنوها. دونك اون ريزومي بارابور او برودوي نطلبوا منكم انكم تعطيو ثقه كبيره للشركه اللي تعرف تعمل، وكلكو سوا لا ديسيزيون تنجم تشوفها انت اليوم مش باهي لك انت، مي هي الشركه عندها معلومات اكثر، عندها رؤيه اوضح، لانش تاخذ قرارات باهين للشركه وليكم انتم. 2019 زاد دي فواياج دي سيجور اكسبسيونيل اي دو ريف. ارفيا ديما تحاول توري اللي عندها ثقافه الجوده حتى في اختيارها للاماكن، اختيارها للوتله، اختيارها لليزيفينمون تكون ديما فيها الجوده. خاطر الثقافه ديك نحبوا نعديوها، ونحبوا ندلوا لي كونسيي نتاعنا، ونحبوا لا ريكومبونس تكون كبيره وتخلي الناس تحلم، وتخلي الناس تفهم ان الامل الفواياج في الامل مش لاجل الفواياج، اجل الحلم. برشا يقولوا لي انا دخلت جديد توكم ما نجمش نربح، سي تو في نورمال. لازمك تخدم باش تنجح، لازمك تخدم للنجاح. في الاملام كان لي شاناج ما يكونوش عندهم علاقه بالراب، لا جيست نخلص باش نمشي ما يجيش، مش هذاك هو الاملام، وهذا لازم نفهموه. والحمد لله الثقافه دي قاعده تتغير، وان شاء الله نوصلوا ان املام نظيف واملام صحيح في تونس. 2019 زاد هو عام اوفرتور نتاع لاجونس فاكس، وهذا ينجم يكون كان ايجابي ويقربنا ليكم وخدماتنا تكون احسن ولي زارغيمون تاعكم انتم يكونوا اكبر. وزاد في صفاقس ما تنساوش عملنا ان سيستيم انوفون، معناتها اختراع في سيستيم دو ريكوبيراسيون دو كوموند. يقول لك انوفون ما فما حتى واحد في العالم يعمل بالطريقه هذيك، ونستدعاكم انكم تمشيو خليوا الناس تعمل كوبي كولي. احنا اون انوف، وحاجه مهمه برشا هذه كما قلت لكم. عندنا ثقافه الجوده وعندنا ثقافه الابداع وثقافه الشخصيه. اربيا عندها شخصيتها وهي تبدع وهي تضيف وهي تعمل حاجات. نستدعيكم للصفاقس باش تشوفوا ان سيستيم فريمون انوفون دو ريكوبيراسيون دو كوموند. 2019 كانت حاجه مهمه زاد، هو انه الجراد اللي الناس كانوا يحلموا بها ولات رياليتي. اليوم عندنا مانجر امرود، عندنا مانجر سفير. في الاشهر الاولى نتاع 2020 باش يتم تسليم البي ام دبليو، هذا ما ينجم كان يحل البيبان العباد الكل باش تطمح ان الغياليز لما مشوز ان شاء الله. اخر حاجه قبل ما نبداو نحكيو على 2020، كونوا فخورين باللي قاعدين ترياليزيو فيه. راهو الاف التوانسه قاعده تسترزق من ارفيا، راهو بداو الناس يمشيو للحريه الماليه، راهو اوني اون تران دو مونطري في تونس انه سي بوسيبل.
وفما برشا ناس زاده مازالوا ما يربحوش برشا فلوس، لكن ولا عندهم الامل. واحنا حاجتنا في تونس وفي الجزائر حاجتنا بالامل، وحاجه مهمه برشا. كان في اول 2019 قلت لكم انه 2019 يكون عام استثنائي، 2020 مش يكون عام تكسير المستحيل، وهذا حاجه مهمه برشا، لان مش نخرجوا من المالوف. دونك اللي يحب يعمل انجازات خياليه بلاصتو هي ارفيا. في 2020 مش يكون فما ان سيستيم دو شالنج جديد اللي مش يكون ياخذ برشا معايير. فما حاجه نسميوها MLM بوينت. شنو هي MLM بوينت؟ سي ان انسومبل دو بوين باش تاخذهم على 6 حاجات. الاولانيه هي الشيفر بيرسونيل نتاعك، الثانيه هي الشيفر بيرسونيل دي ديريكت نتاعك، الثالثه هي الشيفر ايكيب، الرابعه هي النومبر داكتيف ديريكت نتاعك، الخامسه هي لي باساج دو غراد اللي تعملهم انت، والسادسه هي لي باساج دو غراد اللي مش يعملوها لي ديريكت نتاعك. شفت كل حاجه من السته هذوما باش تاخذ عليهم نقاط، والشالنج هذايا معمول بطريقه انتليجونت اللي يخلي حتى جديد يجم يامل. بيان سور يجمو خدمه كبيره، اما يجم يامل. مثلا انه الشيفر ايكيب تاخذ عليه دي بوان، اما ما يفوتش ان نومبر دو بوان. دونك اللي يخدموا برشا عندهم شيفر ايكيب كبير باش يكون عندهم نومبر محترم، لكن ما يطلعش برشا. الشيفر بيرسونيل عنده ليميت باش الناس ما تعملش دوك. دونك معمول بطريقه انتليجونت اللي هو على سميناه MLM بوينت، خاطر فيه دي كريتير متعدده، لازمك تكون باهي في الكل باش تربح لي شالنج. دونك كيما قلنا شيفر بيرسونيل، شيفر ايكيب، شيفر معناتها بيرسونيل دي ديريكت، باساج دو غراد نتاعك انت، باساج دو غراد نتاع لي ديريكت نتاعك، ولو نومبر داكتيف ديريكت نتاعك. وهذا بيان سور باش نحط لكم في فيديو اكسبليكاتيف، ماناش نخليكم هكاك، باش نعملوا فيديو فورماسيون باش تكونوا بها انتم وتكونوا بها ايكيباتكم باش تكون واضحه. هذا جوست عطيتكم تقديم على مش يكون ان الجوريثم مش يحسب لي بوان ومش تشوفوهم بيان سور في اللوجيسيال تاعكم. ومش نبداو العام البشره الاولى مش تكون شالنج ناسيونال. في الايامات الجايه تكون عندكم فيديو اكسبليكاتيف باش تعطيكم معناتها الشروط والديوري، لكن من توا نقول لكم اللي هي مش تكون بالMLM بوينت. دونك مش تكون بك السته معايير هذوكم لونسومبل دو بوين اللي مش تجيبوهم فيه. وبالنسبه للفواياج انترناسيونال مش يكون من مارس حتى لديسمبر 2020. وبيان سور في ديبي مارس باش يجيكم ان فيديو اكسبليكاتيف اللي تفسر الشالنج بالضبط وتفسر علاش من مارس حتى لديسمبر اكسيتيرا. بالنسبه للحاجات اللي كنا نعملوهم كل شهر اللي هما الريكروتمون والطombola مش تتغير، ما عادش تكون هكاكا، مش تولي توكا حاجه اللي في نظرنا احسن اللي هي بالMLM بوينت. باش نحدوا ان نومبر باش نقول لكم عليه دانيماتور لي ميور انيماتور باش يربحوا دي فورماسيون بوينتو كل شهر، وفما شروط لهذا باش نوضحوهم لكم. ولي ميور مانجر مش يربحوا دي فورماسيون بوينتو ومش نعطيكم الشروط نتاعهم. في 2020 عندنا برنامج للمستقبل، راهو عندنا نظره انه نصنعوا خبراء، انه غدوه في الانترناسيوناليزاسيون تاع ارفيا مش يكونوا فما خبراء باش يستفادوا من الانترناسيوناليزاسيون هذه، ومش يكونوا عندهم المؤهلات باش يستفادوا الماكسيموم من لي ريزو اللي يتحلوا اير. والخبراء هذوما وهما انتوما، هما اللي تسمعوا فيه، هما يا كنتم قدم ولا جدد منكم انتوما، مش تصنعوا الخبراء اللي مش يمشيو يعملوا ان سوكسي انترناسيونال واللي تمثل بوتنسيال كبير. في 2020 زاد مش يكونوا تعديلات ايجابيه للذهاب الى العالميه. معناتها احنا مثلا فما في اللوجيسيال مش يوقع تطوير وبيانتو باش يعطيكم سيرفيس احسن. بالنسبه للبلان ماركتينغ مش توقع ان ادابتاسيون، ما عادش نقولوا هذا بالدينار، لا مش تولي فما كيما العمله نتاع ارفيا اسمها ارفيا كوين AC. بيان سور مانيش ندخل فيها توكا بالديتاي، وقت اللي مش تلانسيوها مش تكون عندكم فورماسيون، مش تكون عندكم دي فيديو اكسيتيرا، مش تكون ادابتاسيون دو بلان، اما tout en laissant les avantages du plan. Donc باش نخليو الميزات نتاع البلان باش نخليهم، لكن باش نادابتيوه. سي تو تافي نورمال باش توقع لادابتاسيون تاعو الانترناسيونال باش يكون مفهوم، والناس الكل تجم تعمل بريزونطاسيون الواحد في مالي، الواحد في كندا، الواحد في دبي بنفس الطريقه، تحكيو نفس اللغه، تقول له راهو باش يولي مانجر يلزم 30,000 AC. إيه بعدك تعرفوا لي باسي راهي قداش بالدينار، قداش بالدينار الجزائري، قداش بالدرهم المغربي اكسيتيرا اكسيتيرا. مش توقع هذا بيانتو في 2020. في 2020 زاد نوعدوكم ان نحافظوا على الجوده نتاع المنتوجات ونحسنوها ونزيدوكم دوطخ برودوي. حاجه اخرى تخص المنتوجات ان مش نخدموا في 2020 على الجانب نتاع الجماليه، كسوا نتاع لومبالاج ونتاع الكونسيبسيون جرافيك وشارت جرافيك جديده. فما برشا حاجات بوزيتيف دون سو سونس وانتم تعرفوا اللي عندها اهميتها.
واخيرا نوعدكم انه ارفيا ما تقعدش نيميرو 1 في تونس برك. ومرحبا بكل واحد جديد ولا قديم يحب يساهم في الحلمه دي، وكما تقول كلمات الاغنيه نتاع ارفيا صح. وكل واحد في العالم، انا نقول ارفيا عندها مبادئ يونيفرسال، كل واحد في العالم عنده الحق انه يحلم. وانا قلت لكم في المبادئ نتاع ارفيا ان نؤمنوا بالعنصر البشري. انا شخصيا ايماني كبير انه كل واحد يونيك، كل واحد ينجم يحقق حلمته، كل واحد اليوم بتتر عاطي النقص في روحه. ان شاء الله يكون الفيديو هذايا ولا فورماسيون من لي فورماسيون مع لي ماناجر نتاعكم ولا لي زانيماتور نتاعكم تكون نقله نوعيه. وهذه هي السحر نتاع الاملام، انه يغير، انك تغير حياتك، انك انت فريمون تنجم. صحيح فما الفلوس، فما حاجات اخرين، فما شكونك الطلعه باش ياخذ ذاك الريكونيسونس تمثل ليه حاجه كبيره برشا، انه معناتها هو ريكوني انه هو الى رياليزي كيلكو شوز. فما شكونك الربح نتاع الشالانج، فما شكونك جوستك الجو ولا اللي يعملوه في لي زيفينمون ولا في دي فورماسيون هو اللي يعجبه. راهو دومين مش باغازار نقولوا تغير بحياتك، خاطر بالحق ان دومين نوبل، ان دومين يعطي قيمه للعبد. العبد هو اللي يسوق، العبد هو اللي يعمل اشهار، العبد هو العينين وهما الوذنين نتاع الشركه. وان شاء الله يا ربي يكون 2020 كما قلت لكم نتاع تكسير المستحيل، وان شاء الله تحققوا احلامكم. وشكرا.